الرجيم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم والله يعلم ما تسرون وما تعلنون والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين تدعون من دون الله يعني الأصنام. وقرأ عاصم ويعقوب يدعون بالياء لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات أي الأصنام غير أحياء وما يشعرون يعني الأصنام أيان متى يبعثون. والقرآن يدل على أن الأصنام تبعث وتجعل فيها الحياة فتتبرأ من عابديها. وقيل ما يدري الكفار عبدة الأصنام متى يبعثون. قوله تعالى: إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة جاحدة وهم مستكبرون متعظمون. لا جرم حقا أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم إنه لا يحب المستكبرين. أخبرنا أبو سعيد بكر بن محمد بن محمي البسطامي. أخبرنا أبو الحسن عبد الرحمن بن إبراهيم بن السختوي. أخبرنا أبو الفضل سفيان بن محمد الجوهري. حدثنا علي بن الحسن بن أبي عيسى الهلالي. حدثنا يحيى بن حماد. حدثنا شعبة عن أبان بن تغلب عن فضيل الفقيمي عن إبراهيم النخعي عن علقمة بن قيس عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة من في قلبه مثقال ذرة من كبر ولا يدخل النار من في قلبه مثقال ذرة من إيمان. فقال رجل: يا رسول الله إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا. قال: إن الله جميل يحب الجمال. الكبر بطر الحق وغمط الناس. وإذا قيل لهم يعني لهؤلاء الذين لا يؤمنون بالآخرة وهم مشركو مكة الذين اقتسموا عقابها إذا سأل الحاج: ماذا أنزل ربكم؟ قالوا أساطير الأولين أحاديثهم وأباطيلهم ليحملوا أوزارهم ذنوب أنفسهم كاملة. وإنما ذكر الكمال لأن البلايا التي تلحقهم في الدنيا وما يفعلون من الحسنات اقتسموا عقابها إذا سأل الحاج، يعني هذا إشارة إلى ما كانوا يفعلون إذا جاءت المواسم والحج، ينتدبون رجالا يقفون على العقبات وعلى المداخل فيحذرون من النبي صلى الله عليه وسلم ويحذرون من أن يعني يسحر الناس ويقول إنه ساحر ويقولون إن الذي معه أساطير وكذب وترهات. فهذا معنى كلامه وهم مشركو مكة الذين اقتسموا عقابها إذا سأل الحاج. وسبق معنا في سورة الحجر الكلام على إيش؟ أحسنت، المقتسمين. نعم، كما أنزلنا الذين جعلوا القرآن عظيم. نعم. ليحملوا أوزارهم ذنوب أنفسهم
كاملة، وإنما ذكر الكمال لأن البلايا التي تلحقهم في الدنيا وما يفعلون من الحسنات لا تكفر عنهم شيئا يوم القيامة، ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم بغير حجة فيصدونهم عن الإيمان. ألا ساء ما يزرون ألا ساء ما يزرون يحملون. أنبأنا أبو عبد الله محمد بن الفضل الخرقي أخبرنا أبو الحسن علي بن عبد الله الطيسفوني أخبرنا عبد الله بن عمر الجوهري أخبرنا أحمد بن علي الكشميهني أخبرنا أحمد بن علي الكشميهني حدثنا علي بن حجر حدثنا إسماعيل بن جعفر عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا، ومن دعا إلى ضلالة كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، زدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل في هذه السورة الكريمة، سورة النحل: والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. ثم ذكر الله تعالى علمه التام بما تكنه الضمائر مما يجتهد الإنسان في إخفائه، فالسر والعلن عند الله جل وعلا سواء، كما ذكر ذلك في آيات أخر، كما في قوله تعالى: وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. وقال جل وعلا: يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. وقال تعالى: ولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. وقال تعالى: ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه، ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون، إنه عليم بذات الصدور. وكما في هذه السورة أيضا في قول الله عز وجل: لا جرم بعد ذلك لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين. وقال جل وعلا في سورة ياسين: فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. وقرأت ما يسرون والله يعلم ما تسرون وما تعلنون، وقرأت والله يعلم ما يسرون وما يعلنون على الغيبة. وقول الله عز وجل: والله يعلم ما تسرون وما تعلنون، في أغلب الآيات التي جاء ذكر إحاطة علم الله بالسر أغلبه جاء على سبيل التهديد والوعيد، فإن الله عز وجل يتهدد الكافرين والمكذبين بأنه يعلم خفايا صدورهم ويعلم ما تكنه صدورهم وما يسرونه، فالله عز وجل عليم بهم. وفيه ذلك أيضا تعريض بآلهتهم، هذه الآلهة الناقصة من كل وجه، فليس من صفاتها معرفة السر الذي هو من صفة الرب سبحانه وتعالى، يعلم السر وأخفى. فكيف يشركون بها مع الله عز وجل وهي الناقصة في ذلك كله؟ الله عز وجل أخبر عن علمه التام بما تكنه الصدور والضمائر، فثنى بذكر معرفة السر في هذه الآيات
في هذه الآية: والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. وكذلك بعد ذلك بقوله: لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ثم قال جل وعلا: والذين تدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. فبين جل وعلا في هذه الآية نقص ما يعبده المشركون من الآلهة من وجه آخر غير الأول. فالأول قال الله عز وجل: أفمن يخلق كمن لا يخلق. وهنا قال: والذين تدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. فبين الله عز وجل نقص هذه وضعف هذه الآلهة بأنها لا تخلق شيئا، بل هي مخلوقة. وهذا الوجه الذي عاب الله عز وجل به هذه الأصنام هو غير الوجه الأول في قوله عز وجل: أفمن يخلق كمن لا يخلق. فعابها بأنها مخلوقة بذاتها، مخلوقة هي بذاتها. فكما بين عجزها التام عن الخلق، بين هنا ما هو أعظم من ذلك، وهو أنها مخلوقة. وهذا من أساليب البلاغة، حيث بدأ بعيب ثم أردف بما هو أعظم عيبا منه، فعابها جل وعلا بأنها مخلوقة من غيرها. وهذا العيب أعظم من عيبها أنها لا تخلق. فهذا معنى دقيق في هذه الآية. فقول الله عز وجل: فمن يخلق كمن لا يخلق، هذا عيب. وقوله جل وعلا: والذين تدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون، عيب آخر. والعيب الآخر أعظم من الأول، إذ أنها هي مخلوقة. فإذا كانت مخلوقة فهذا عيب أعظم من العيب الأول بأنها لا تخلق. وقد استعمل هذا المعنى الشعراء، هذا المعنى البلاغي، بأنه يبدأون بالأقل ثم يذكرون الأعظم. هذا أسلوب من أساليب البلاغة. وقد قال كعب مالك الأنصاري رضي الله عنه في أبيات في هذا المعنى في وصف السيوف، قال: نصل السيوف إذا قصرنا بخطونا قدما ونلحقها إذا لم تلحقي، تذر الجماجم ضاحيا هاماتها، بل هل أكف أو بل هل أكفي كأنها لم تخلق. فذكر في هذه الأبيات بدأ بالهامات، ثم ذكر الهامات ما هي؟ الرؤوس. فيقول عنها عن السيوف، يمدح السيوف التي معهم بأنها قوية وماضية، تذر الجماجم ضاحيا هاماتها، تفلقها فلقا تقطعها. بل هل أكف، بلها هذه من الكلمات العربية الفصيحة، بمعنى اسم فعل أمر، بمعنى دع عنك الأكف. فالأكف كأنها لم تخلق، فقد قطعت الرؤوس وقطعت الأكف. فقطع الأكف حتى أنها كأنها لم تخلق ولم توجد أعظم من قطع الهامات. فبدأ بقطع الهامات ثم ثنى بقطع الأكف. فهذا من الأساليب، أن الإنسان يبدأ بالأقل ثم يأتي بالأعظم.
وليس في هذا تكرار، بل هذا تأكيد للأمر وبيان المعنى بالبلاغة وتأكيد وتشبيه الأمر بتشبيه بديع. فقول الله عز وجل: والذين تدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون، من هذا الباب. وقول كما قال في آية سبقت: أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. ثم قال الله عز وجل: أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون، يعني أن هذه الأصنام وهذه المعبودات باختلاف أنواعها، فإن المعبودات تختلف، منها ما هو جماد ومنها ما هو غير ذلك. فبين الله عز وجل أن هذه المعبودات من صفتها أنها أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. فبين الله عز وجل عجزها وضعفها في الآية بأنها لا تخلق شيئا بل هي مخلوقة، وأن حالها كحال الأموات، لا ترد النداء ولا تجيب الداعي، كما قال تعالى: والذين تدعون من دون الله ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. وكما قال تعالى في الأعراف: أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني فلا تنظرون إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. فهذه الآيات الكريمات في هذه السور كلها في هذا العيب، عيب الآلهة، وأنها ضعيفة، وأنه لا يستحق أحد أن يعبد مع الله سبحانه، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل، فضلا عن أن تعبد أو بل هل أصنام والجمادات والأحجار التي يتخذها المشركون ويعبدونها من دون الله. فعاب الله عز وجل على المشركين هذا الشرك، وبين أن من دعا وعبد غير الله فهو في ضلال مبين. قال جل وعلا: ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن عبادتهم غافلون وهم عن دعائهم غافلون وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. يعني هؤلاء الذين عبدوا سواء كانوا ملائكة أو أولياء كما يفعل الناس، يذهبون إلى الأولياء ويزعمون أنهم أولياء يعبدونهم من دون الله، شرك بالله عز وجل. يوم القيامة ماذا يكون؟ يكفرون بشرك ويتبرؤون منهم.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء، لا ليسوا أصحابا بل أعداء، وكانوا بعبادتهم كافرين. وقوله جل وعلا وما يشعرون أيان يبعثون، قيل إنه يعود على الأصنام، يعني هذه الأصنام أو هذه المعبودات بأنواعها يعني لا تعرف متى تبعث ولا تعرف متى البعث. وقيل يعود على المشركين، والأول أنه يعود على المعبودات من الأصنام وغيرها أظهر، فإن الله عز وجل قد ساق عجزها، ومن عجزها عدم معرفتها بالساعة وبالبعث، وأن هذا العلم علم الساعة علم اختصه الله لنفسه فلم يعلمه ملك مرسل، ملك مقرب، ولا نبي مرسل. لذلك جبريل لما سأل النبي صلى الله عليه وسلم وهو أفضل الملائكة، سأل أفضل الرسل عليه الصلاة والسلام متى الساعة؟ قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل، يعني أنا وإياك في العلم فيها سواء، فهي علم اختصه الله لنفسه. هذه الآلهة التي تعبد من دون الله لا تعلم العلم الذي اختصه الله بنفسه، فالإله المعبود حقا هو الذي يعلم الساعة، ولذلك هذا العلم لا اختصه الله لنفسه، وعاب على المشركين وعلى من يعبد من دونه أنهم لا يعلمون هذا العلم وما يشعرون أيان يبعثون. ثم قال تعالى وإلهكم إله واحد، إلهكم إله واحد، فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. بين الله عز وجل في هذه الآية وحدانيته سبحانه، وأنه الإله المعبود حقا، وأن ما عبد من دونه من سائر المعبودات فهو باطل وضلال بعيد، كما قال تعالى قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون فذلكم الله ربكم الحق، يعني هذا الحق سبحانه معبود حقا، فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال، فأنى تصرفون. وقوله تعالى يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد، الشرك ضلال بعيد. وقال تعالى قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وقال تعالى قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. وكما سيأتي من آيات هذه السورة الكريمة وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد، سبحانه إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وقال تعالى في فصلت قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. في هذه الآيات بيان من الله عز وجل على وحدانيته سبحانه، إله واحد فلا يجوز أن يشرك معه غيره. وقوله تعالى فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون، في هذه الآية بيان من الله عز وجل وكشف لحقيقة ما تكنه صدور الكافرين من الإنكار لهذا المعنى العظيم من وحدانية الله عز وجل.
والاستكبار عن عبادة الله عز وجل، كما قال تعالى في آية أخرى: إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. فالذي حملهم على الشرك استكبار. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. وكما قال جل وعلا حاكيا إنكار المشركين لوحدانية الله عز وجل والتعجب من ذلك: أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وقوله تعالى: فالذين لا يؤمنون بالآخرة دال على إمعانهم في الضلالة بإنكار الدار الآخرة والبعث بعد الموت. ينكرونه هؤلاء المشركين، ينكرونه هؤلاء المشركون، وقد ذكر الله ذلك وعابه عليهم في آيات، كما في قوله تعالى: وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون. وقوله تعالى: الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وهذه الآية جاءت في متماثلة في سورتين، هود والأعراف، ولا لا؟ المجيد: الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون، في الهود والأعراف. وفي قوله تعالى: إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم، إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. وقوله تعالى: وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد أفترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. فهؤلاء الكفار واقعون في الضلالة، واقعون في الغواية، بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. ثم قال تعالى: لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. فما معنى لا جرم؟ لا جرم نقرأها بالقرآن. ها؟ حقا، أحسنتم، حقا. هذه اللفظة لا جرم وردت في القرآن، واختلف أهل العربية في معناها، وأمثل ما قيل فيها في معناها أن معناها يعني حقا أو لا بد أو لا محالة، وهو تحقيق وتأكيد للخبر بعدها. تأكيد حقا أو لا بد أو لا محالة، تأكيد للخبر الذي يأتي بعدها بأنه لا يقبل الشك، واقع لا محالة، لا يقبل الشك. والعجيب أن هذه اللفظة وردت في القرآن في 5 مواضع، 3 منها في سورة النحل التي نحن فيها. فذكر الله عز وجل في سورة هود في قوله عز وجل رحمك الله: لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ها؟ في هود: أي لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. وفي غافر في قول الله عز وجل: لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن مسرفين هم أصحاب النار. أما ال3 المواضع فهي في هذه السورة، في سورة النحل: لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون، هذه التي نحن فيها. وفي قوله: ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون.
وقوله أيضا في هذه السورة: لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون. فما جرى لا جرم بمعنى حقا، أو إيش؟ لا بد أو لا محالة، فهي كلمة يؤتى بها لتأكيد الخبر بعدها بأنه واقع حق ولا يقبل الشك. نعم. وقول الله عز وجل: لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون، بين الله عز وجل في هذه الآية أن تأكيد علمه سبحانه بأنه عالم بما تخفيه صدورهم وما يسرونه وما يعلنونه. وهذا الأمر في بإسرار المشركين وإعلانهم قد بينه الله عز وجل في آياته، كما طمأن الله عز وجل نبيه بقوله: قد نعلم أنه يحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك. قد نعلم إنه لا يحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. فهذا إخبار عن إيش؟ عن السر، ما تسره قلوبهم. فبين الله عز وجل لنبيه صلى الله عليه وسلم أن ما انطوت عليه قلوبهم هو إيش؟ تكذيب الرسول أو عدم تكذيبه؟ عدم تكذيبه، لكنهم يكذبونه عنادا واستكبارا، لكنهم في قلوبهم يعلمون أنه صادق وأنه الحق، كما قال الله عز وجل في آية أخرى في شأن فرعون وملئه: وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. فهذا أيضا معرفة السرائر، فهم جحدوا بها ظاهرا، الناس ليس لهم إلا إيش؟ الظاهر. أما ما تكنه الضمائر فهو علم الله سبحانه. ولذلك ذكر الله عز وجل هذا المعنى وكرره في قوله: لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين. وفي أول ما قرأنا من الآيات: والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. وقوله عز وجل: إنه لا يحب المستكبرين، تعريض بهم بالكافرين بأن الذي حملهم على التكذيب والكفر هو إيش؟ الاستكبار، كما قال الله عز وجل: وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم. كما قال تعالى: ولكن الكافرين بآيات الله ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. فهو تعريض بهم، يعني هذا قول الله عز وجل: إنه لا يحب المستكبرين، بأن الذي حملهم على التكذيب والإنكار ليس عدم ظهور الحق لهم، بل قد ظهر وبان، فالحق له نور والله عز وجل بينه، والرسول صلى الله عليه وسلم بلغ البلاغ المبين. لكن الذي حملهم على التكذيب والكفر هو الاستكبار. لذلك أردف الله عز وجل بقوله: إنه لا يحب المستكبرين. ثم قال تعالى: وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين. يعني يبين الله عز وجل في هذه الآية مكرهم وعنادهم واستكبارهم في زعم أن ما أنزله الله من الآيات البينات ما هي إلا أساطير الأولين. والأساطير هي الأباطيل والترهات المكذوبة، القصص المصنوعة، كما قال الله عز وجل في الأنعام: حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
وقوله تعالى: وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وكقوله تعالى: وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. وهذا مما تواصى المشركون عليه في اللغو في هذا القرآن، كما مر معنا فيما سبق من الآيات والسور في سورة إبراهيم، فإن المشركين ضاقوا ذرعا بهذا القرآن المعجز، فتواصوا على اللغو به، كما أخبر الله عز وجل عنهم بقوله: وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فما أغنى عنهم هذا المكر وهذا الصد عن سبيل الله، بل أظهر الله دينه ونصر عبده وأعز جنده، وعلى هذا الكتاب العزيز على قولهم ووصفهم على كره منهم ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. ثم قال تعالى: ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. ليحملوا، هذه اللام يقول أهل العربية فيها أنها لام العاقبة قطعا، لام العاقبة وليست التعليل. ومثلها قول الله عز وجل في سورة القصص: ليكون لهم عدوا وحزنا، فهي لام العاقبة قطعا، يعني التعليل هم لم يفعلوا ذلك ليحملوا أوزارهم، ما فعلوا ليحملوا أوزارهم، بل كان عاقبتهم أن يكون الجزاء يوم القيامة أنهم يحملون أوزارهم وأوزار الذين يضلونهم بغير علم. كما أن اتخاذ موسى عليه السلام وتبني فرعون له، هل كان من أجل أن يكون عدوا وحزنا؟ وقد كان عدوا لهم وحزنا. هل كان من أجل ذلك؟ لا، بل كان عاقبة الأمر أن كان عدوا لهم وحزنا. لو كانوا يعلمون أنه عدو وحزن ما تبنوه. فلذلك هذه اللام لام العاقبة تسمى. اللام العاقبة تشتبه مع لام التعليل، لكنها في بعض المواضع تختلف، وهذان الموضعان في هذه الآية: ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة، وقول الله عز وجل: ليكون لهم عدوا وحزنا، هذه فيها اللام لام العاقبة. والأوزار الآثام، وكل من دعا إلى ضلالة كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا، كما جاء في الحديث: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا، ومن دعا إلى ضلالة كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا. وكما قال الله عز وجل في العنكبوت: ولا يحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم ولا يسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. فهؤلاء الكفار المشركون الذين استكبروا وعاندوا ووقفوا من القرآن ومن الحق الذي الله عز وجل أنزله عليهم موقف المكذب المستكبر، أيضا هم صدوا الناس عن الحق، فكانوا إذا جاء أحد إلى مكة يخوفونه من الرسول صلى الله عليه وسلم، هذا صد عن سبيل الله. فبين الله عز وجل في هذه الآيات: ولا يحملن ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
ونقف على قول الله عز وجل: قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد. والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد.